الخير سلمى، مساء الحب، مساء الجمال، مساء الامل، وانت دائما ترددين كلمة الامل على لسانك. ربما الامل نتاعك بوجود مش ريم وحده، ريمات في الجزائر. فاليوم ربما ذكرى ريم واش تمثل، واش صنعت في داخل وجدان ربما سلمى غزالي؟ احسنت قولا. حبيت انه ريمات الجزائر، فعلا الجزائر بتفتخر باولادها، واكيد انا فخورة بتواجدي اليوم وفخوره بالتكريم اللي كرس لاختي، اللي هي فعلا فخر لكل الجزائريين بتألقها، بثقافتها، باخلاقها، باعمالها. الحمد لله. ربما الصفة اللي تشوفيها في ريم وفيك تتشابهوا فيها الاثنين، وش هي؟ والله شوف، نحن مختلفات بس نحن اخواتات، فاكيد كاين، ما نعرفش انا نقول لك الصراحه، اكيد كاين وجه تشابه. في بزاف ناس كيسلموا عليا يقولوا لي فيك ريحه ريم، وفي كثير ناس يقولوا لي صوتك كيما صوتها. الله اعلم. ومن بين ربما المواقف اللي ما تنسيهاش الريم، موقف من المواقف كانت يعني دارتها معاك. هي المازوزيه الصغيرة، بزاف مواقف كانت، هي المفشه. ربما لحظة دخولها لل prime لما كنت داخل السرقة. كانت جميلة جدا، كانت فعلا لحظة هكذا صوتيت فيها، يعني فرحت. ربما في اخر سؤال، ما هي الكلمة التي توجهينها ربما لكل اللي راهم يشاهدوا فينا في كلمة امل، كلمة حب، لانه انا يعني والله الامل موجود اكيد فعلا، ونحن معروف عنا كشعب جزائري انه حنايا يعني ناس قلبها طيب وتشوف الامل وتشوف الاشياء الطيبة في كل مكان، وان شاء الله ربي يعطينا ما هو احسن.